لك اكو واحد جنرال جواي، هو اللي ينفذ عمليات الاغتيال، وهو اللي يقتل قائد الشرطة. ما تخلص ما تخلص. اكو راس كبير اسمه الثعبان، هو اللي يخلص عليكم. بيتطل مني يموتون، يموتون وراسهم عالي، لين راح يجي بديل يشلع راسكم. okay حبيبي، شكرا على المعلومات. يلا حجي يلا.